بسم الله. السلام عليكم. أنا ودي أعرف كما إذا وديني نوال شوف هذا رماسي أنا وقت يتفعل هذا قديم. اللي داوي شي. لا ما شدنا كيف شنو؟ شدنا ولا هجة. واش غادينا انا السلام عليكم. اليوم جينا للمكتب الوطني لعند خونا كمال بوزكزا وبون اقترحنا بعض الاسئله ودوك نشوفوا مع خونا كمال واش يقول، وحنا رانا مع القرار تاع المكتب الوطني ونطلبوا كاع الناس اللي راهم منضويين تحت المنظمة يكونوا واش قال المكتب الوطني رانا معاه، ونسلم كاع على الجماعة أصحاب المكتب الوطني الأعضاء و58 كاع في 58 ولاية. نشكرهم على لا كونفيونس اللي داروا في المنظمة، وإن شاء الله فيها خير. شوفوا هذه الأيامات واش كاين رانا معاه، ويعطيكم الصحة. صح بارك الله كمل. شنو جيت؟ أخويا كمال. بون بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. كما وعدناكم بون اللايف تاع من قبيله درناه باللغه الامازيغيه بالنسبه للناطقين باللغه الامازيغيه. كما وعدناكم قلنا نعاودوا نوضحوا الامور باللغه العربيه باش كامل الناس يلحق لها الميساج. مرحبا بكم. اسئله جابوها خاوتنا اليوم من ولايه تيزي وزو، بعض المنسقين البلديات واعضاء مكتب الولايه لولايه تيزي وزو اللي جاو من اجل الاستفسار على الخلوطه، انا نقدر نسميها خلوطه اللي راهي حاصله. كاين عده امور طرات مؤخرا فيما يخص البيان الاخير الترقيه والتوظيف والترقيه في الرتبه وتثمين الخبره المهنيه والتقاعد. السؤال المطروح فيما يخص بيانات الوزاره المعنيه او قرارات الوزاره المعنيه. الشيء اللي نعرفه إداريا أن الأمور الإدارية تمشي بالبيان الرسمي، بالتعليمة الرسمية، ما تمشيش بالقيل والقال. بصح مؤخرا رانا شفنا كاين ما يسمى الإدارة الرسمية. الإدارة الرسمية دير بيان دير تعليمة، والإدارة الموازية تمشي التعليمة على أهوائها. الشيء اللي جاء مؤخرا وقبل ما يجي هذا الشيء كاين ما يسمى ليرادي اللي يعلقوا لهم ميساج في فتح الخبرة الطبية في الوقفات الثلاثة الأخيرة على مستوى مراكز الصحة العسكرية. الشيء المرجح من طرف مدراء المصالح على أساس أنه إن شاء الله بعد ملف المشطوبين تكون فيها خبرة أو تسوية لأفراد الاستبقاء. ولكن لاحظنا بأن بعد ما غلقوا ملف المشطوبين صدروا ما يسمى الترقية والتوظيف والترقية في الرتبة وتثمين الخبرة المهنية والتقاعد بالنسبة للعاملين في المؤسسات الدولة. قادرين نقولوا بلي هذا راهو إنجاز بالنسبة للناس العاملين وخاصة أو حصرا العاملين لكادر سوبيريور، الناس اللي راهم في مراكز كبيرة داخل المؤسسات، ولا الناس اللي عندهم ان صالير كبير. يعني كي نزيدوا العامين بارابور لو صالير تاعو ولا بارابور لو بوست تاعو تلقى كمان سي تري انتيريسون بارابور للعاملين سامبل. الى هنا مقبوله. الشيء اللي ماهوش مقبول ولا الشيء اللي ما راهوش يعني اللي يحير، علاش بعد ميساج المشطوبين وليو باش يفتح الخبره الطبيه للفئه ولا يخرج بيان رسمي للفئه، خرجوا بيان الترقيه والتوظيف. هذا الترقيه والتوظيف والترقيه في الرتبه كانت من 1984 ساريه المفعول. وعلاش في الظرف هذا؟
الناس ماهيش فاهمة هذه الترقية والتوظيف واش من هدف منها. الترقية والتوظيف والترقية في الرتبة وتكميل الخبرة المهنية داخلة في إطار الإحصاء والتحيين تاع فئة الاستبقاء بصفة حصرية ولا بصفة خاصة، وتطبيق القرارات القديمة ولا تفعيل القوانين بالنسبة لكامل الناس اللي خدمت اللي جوزوا الخدمة الوطنية. بالنسبة للفئة تاعنا قلنا الإشكال المطروح في قانون المعاشات العسكرية الأول هو الثغرة القانونية والفراغ القانوني بالنسبة للناس اللي تحصلوا على نسبة العجز وبقاو خدامين داخل المؤسسات. يعني كاين كونتراديكسيون، إنسان يدخل إلى معاش عسكري عن طريق خبرة يخرج ب 10%، بصح اون كونتر بارتي تلقاه خدام ملهيه. يعني كاين تناقض شويه ولا لا؟ منا خرج بعجز راهو يدي معاش عجز، ومنا راهو خدام. دونك كاين جماعه اللي احتجت نوضوا جماعه اللي احتجت بقانون بالماده 110 الخبره واعاده الخبره. تم تعديل قانون المعاشات العسكريه بموجبه تحول المعاش العسكري الى منحه تكميليه بالنسبه لجماعه 0%. يعني تكتوكه، نقولوا بلي تكتوكه. الخدام هذا اللي راهو خدام اليوم يطلب منه يستخرج وثيقة عدم تقاضي معاش عسكري. عدم تقاضي معاش عسكري يعني الإنسان الخدام والله قادر الإنسان يغمض عينه، يعني أنه هذا إنسان خدام بموجب القوانين الجديدة، المعاش العسكري يبقى للناس اللي عندهم عجز. هذا الشخص هذا أو رايح يقدم وثائق ملف باش يدخل في الإحصاء والتحيين بالنسبة للخبرة. يعني هذا راهو مضى على روحه ماهوش راح يجوز الخبرة. من الآخر إنسان الخدام يخرج من المعاش العسكري إلى منحة تكميلية بصفة آلية باسكو راهو خدام. هذا إنسان خدام. والإنسان اللي ماشي خدام وراح يدفع ملف نتاعو مع الناس الخدامين باش يتحصل على وثيقة عدم تقاضي معاش عسكري. أنا السؤال المطروح اليوم لهذا الناس، غدوة كي يطلع اسمك في الإحصاء على مستوى مراكز الصحة العسكرية أنك عامل، باشك راح تحتج هذه الوثيقة ما سيفوهاش عليك، أنت راح تخدمتها ولا لا؟ هذه الوثيقة أنت اللي راح تخدمتها، أنت درت الطالب باش يعطيوك وثيقة بلي ما تتقاضاش معاش عسكري. يعني أنت راك تحوس على منحة تكميلية مباشرة وما تجوش على الخبرة. هذا الشيء يخدم المؤسسة الأم راهو يخدمها، باسكو أي واحد ما يدخلش من باب العجز ما يبقاش تابع لمعاش عسكري، يبقى تابع إلى منحة تكميلية. يعني والله لا في الأول كانت مقبولة، حتى وإلا كان بعض الأفراد اللي راحوا مع العاملين وما سقساش ميم با على واش هذا الشيء، المهم يقدموا يسمع الشيك باري يروح يجري، ديبوزاو لي دوسي تاعهم، عطاوهم وثيقة عدم تقاضي معاش عسكري. يعني الأمور كانت عادية. حنا قلنا هذه تاع الخدامين وباقي الفئة ما يروحوش. حنا عطينا الديلي حتى لو 15 هكذا، حتى لو 15 سبتمبر. قلنا ل 15 سبتمبر إلا حلوا 15 ديسمبر إلا كان حلوا الخبرة الطبية للفئة، كاين بيان رسمي لبداية التسوية بالنسبة للفئة هذه، اللهم بارك. سينو بارتي تاع لو 15 المكتب الوطني اتخذ قرار الخطوات القادمة بعد لو 15. الشيء الملاحظ مؤخرا درك تقارير راهي تطلع تقارير صحيحة ولا تقارير مغلوطة، باسكو خلاص حنا الدوسي تاع التقارير المغلوطة هذا راهو حذو داخل الفئة تاعنا. من نهار بدينا وحنا التقارير المغلوطة. درك هنا الناس اللي راهي تحوس تعمر السيامات وتعمر اسمه تعمر مديرية المصالح الصحة العسكرية، الناس هذو اللي راهم يوهموهم بأنها تسوية. الناس راهم يوهموهم بأنها تسوية. البارح على مستوى ولاية وهران بعثنا لكوميسيون، واحد قال لهم يا ودي توظيف والترقية والتوظيف في الرتبة، أو الترقية والتوظيف وتكميل الخبرة المهنية بالنسبة للميساج الآخر. جهة واحدة أخرى قال له راه الميساج تسوية. هنا باش تعرف بلي كاين تلاعب في الإدارة. هنا الهدف وراه. الهدف الأول هو محاولة استصدار هذه الوثيقة
اغلبيه المستبقين حتى ولا ماهوش عامل ليسونسيال بالنسبه لي انا هذا راهو تنازل على خبره طبيه. هذه الوثيقه راك تنازلت على الخبره الطبيه، اليا راك راح تدخل مع العامل والعامل هذا ما يدخلش من صنف الناس اللي راهم رايحين يدخلوا للمعاش العسكري، الناس اللي رايحه تدخل للمنحه التكميليه. كاين حاجه ثانيه، لا دوزيام هي محاوله إزاسي دو ديستابيليزي لا كاتيجوري هذه خدمت وناضلت وعندها حقوق راهي واضحه. لحقوا لا ديرنيير فاز رانا نستناو استصدار بيان رسمي بدايه تسويه الافراد، حبوا يخلقوا شرخ داخل هذا التنظيم. الناس اللي راهي تروج وهذا الناس ماهمش من الاداره الرسميه، راهم من الاداره الموازيه. كاين جهه واحده اخرى اللي راهي تحوس تخدم اداره موازيه للمصالح الشخصيه نتاعهم. ما نمشيش ضروره تسويه بطرق ملتويه لفائده ماشي المستبقين، لفائدتهم هم بعض الافراد اللي راهم رايحين حابين يستفادوا من هذا الشيء. علاش قلنا مؤخرا الضغط اللي خلقوه مؤخرا اثر على الفئه. اليوم الغاشي يقول لك هام يقولوا، هام يحكموا الشاك، هام يحكموا كذا، هام يحكموا على كل الناس اللي ماهمش خدامين. وكاين حتى جهات داخل اللي راهم يحاربوا الغاشي باش يروحوا يدفعوا هذا الملف. هنا من كل الولايات تقريبا من كل بلديات الوطن الناس راهي تستفسر كيفاش هذوك الناس راهم راحوا حكموا حتى انا ماهوش خدام. كاين اللي حكموا ما طلبوش منهم يستصدروا هذه الوثيقه طالب استصدار هذه الوثيقه، يعني راهم يخلطوا داخل المسألة. على هذا الاساس حنا قلنا لكم ما تروحوش هكذا، رانا نستناو ميساج رسمي كما تعلق للمشطوب، كما تعلق للمتقاعد، كما تعلق لكل الناس، يتعلق بطريقه شفافه ورسميه. اليوم لو كان تروح للمدير اللي يحكم عليك تقول له يا ودي هذا تسويه غدوه من يقول لك لا الميساج اللي تعلق هو الترقيه والتوظيف، والقانون لا يحمي المغفلين. الور هنا هذا الناس المنظمه الوطنيه اغلبيه يحبوا يروحوا، حنا نقول لكم روحوا تروحوا من الاخر، بيسك هما راهم يحاربوا الغاشي باش يروحوا، راهم يدعيو للغاشي باش يروحوا، خلاص روحوا تروحوا. دي بارتي ديمونش ان شاء الله تقدروا تروحوا، بصح على سول كونديسيون. كي تلحق تما هضر معاه اداريا، هضر معاه كاداري، ما تهضرش معاه كواحد جاي وخلاص. انا جيتك اداري، الملفات اللي راكم تحكموهم انا جبت ملف في يدي، هذا الملف تاع واش؟ الا كان تسويه كيما راكم بعض الجهات هنا لداخل راهي تدعي انها تسويه، اخرجوا للغاشي قال يا جماعه الخير تسويه، والبيان ولا التعليمه اللي جاتك علقها لي في الحياه. كاين ناس نشوفها نخدم معك اداريا، وإلا كان في اطار التوظيف والترقيه اخرجوا للغاشي قال يا جماعه غير الخدامين. هكذا ولا لا؟ خدموا بطريقه قانونيه وعادله. هنا الناس راهي تدفع ما على بالهاش ميم با على واش راهي تدفع، باسكو الا فات تصدر لك هذه الوثيقه دير في حسابك باللي راك مقسم للخبره الطبيه. والفرق بين المنحه التكميليه ومنحه العجز انه منحه العجز يعني الانسان اللي يحوس على معاش عسكري، وهذا الشيء اللي رانا ناضلوا عليه من 2016 الى يومنا هذا، حقنا في المعاش العسكري بعد تعديل قانون المعاشات العسكريه، بعد ما تساقط القوانين بعد التعديل. معاش العجز يؤول معاش العجز معاش العسكري الى اصحاب الى يؤول المعاش العسكري لاصحاب العجز فقط، يعني اللي يبقى تابع للمؤسسه العسكريه، اللي يبقى تابع للمؤسسه العسكريه يعني اللي يبقى في الانستيتيو ميليتار، غير اللي عنده لي 10% هذاك يتقاضى معاش عسكري. ليزافونتاج انه المعاش العسكري هذا راهو معاش جاي من المعاشات العسكريه على صناديق المعاشات العسكريه، به ليزافونتاج السميك تاعو يطلع. المنحه التكميليه هي منحه تديها من التريزور بوبليك، منحه فيكس كانت 27 ولا 31 فيكس، ما تزيد ما تنقص. حتى لو سميك غدوه يولي 30000 دينار تبقى انت في 31 تدي لو مينيموم. لو سميك ميليتار راهو 27 مع لي زوغمونطاسيون ولا 31 تدي لو مينيموم سميك ميليتار.
حتى لو سميك هذا كي يطلع ال 40000 دينار تبقى في 31. لاسيورونس تاعك ما تبقاش على عاتق ميزانية وزارة الدفاع، تبقى تروح لي شومر. الوغ هذا هو الفرق. هنا الناس اللي تنازلوا على الخبرة يدخل بصفة آلية في المنحة التكميلية، يعني تنازل على حقه من المعاش العسكري. كاين جهات اللي يقول لك عطاو لهم 10% واللي قاعده تحرض في الفئه على اساس ما تقبلوش الخبره الطبيه. لا، انا نقبل الخبره الطبيه. انتم كفئه ما خدمتكمش الخبره الطبيه باسكو لاج نتاعكم راكم في 30 سنه، راكم في 27 سنه، مازالكم صحاح. حتى تروح للخبره يعطيك 0%. بصح لا كاتيجوري دي مانتونو ميليتير الاخر فيهم راه في 49 سنه وكاع مرضى حتى يحلوا الخبره الطبيه. نقدر نقول 80% من الفئه هذه عندها مدخل قانوني للمعاش العسكري عن طريق الخبره، يعني 10% تاع 10% تاع مون فاليديتي. مي باش يتقصاو اغلبيه الغاشي خرجوا هذه الوثيقه لواحد التسنيه بلي انت ما عندكش معاش عسكري، وندخلك في مصالح الصحه العسكريه في الفيشي تاع المصلحه العسكريه مع العاملين. باسكو درك هنا كي تروح تماركي انت مع العامل ماهوش يماركي باسمه اللقب، قال نخرج لا ليست تاع العاملين وانت راك داخل منهم. غدوه تروح تريكلامي يقول لك يا صديقي احنا كيف مشينا في الحيط قلنا الترقيه والتوظيف والترقيه في الرتبه وتثمين الخبره المهنيه بالنسبه للعاملين، واش جابك معاهم ولا لا؟ واش جابك مع الغاشي هذا؟ خلاص انت راك داخل في الفيشي، راك داخل في اللوجيستيك مع العاملين. الور هذه راهي فخه منا بصفه رسميه يقول لك عندنا ميساج تاع الترقيه والتوظيف، ومن الجهه الاخرى راهم يحكيو للغاشي على اساس راهي التسويه وتجيب ملفك برك. لا بيرتورباسيون هذه حنا ما نخليوهاش، قلنا حنا نستناو بيسك رئيس الجمهوريه القاضي الاول للبلاد قال لك كل التزامات 54 راهي رايحه تطبق قبل نهايه العام. الرجل الثاني في الدوله راهو عاود قال لك يا ودي كل التزامات رئيس الجمهوريه قبل نهايه العام. حنا قلنا حتى لو 15 رانا صابرين نستناو القرارات. بصح كي بدات تخلط والغاشي راهي تضغط وراهم يروحوا يا خويا تقدروا تروحوا. بصح انا قلت لكم كيفاش تروحوا. كي تلحقوا ثما كوميسيون تاع 4 من الناس ندخل داخل نهضر معاك اداريا وبصفه رسميه. هذه الوثيقه ولا هذه الملفات على واش؟ الا كان في اطار الميساج هذا تاع الترقيه والتوظيف يا اخي خرج الغاشي برا قال يا جماعه هذو خاصه بالخدامين غير روحوا تروحوا. وإلا كان كيما راهم يدعيو البعض الداخل باسكو هما عندهم الغاشي تاعهم اللي راهم يمشيو لهم في الهضره حتى او نيفو تاع لي كاس تاع واسمو تاع لي دراس على اساس راهي التسويه. الا كانت تسويه يا صديقي اعطيني الميساج وراه، علقوا كما علقتوا الاخرين، نخدم معك بطريقه شفافه بدون زيكزاك. راي ولا لا؟ هكذا يقطع الشك باليقين. ما تبقى تقول لي الناس هذوك، ما تبقى تقول لي سمعت ما والو، راح تسمع بوذنك. بصح قلت لك روح اداري، اخدم معاه اداري. الترقيه والتوظيف خرج الغاشي قال يا جماعه غير الخدامين. تسويه قال يا جماعه راهي تسويه وعلق لي الميساج هذا نشوف. حنا واش رانا نستناو الميساج تاع التسويه ولا؟ بعد ما سواو المشطوبين بميساج فتح الخبره الطبيه كنا نستناو، خرجوا لنا هذا راهم خلقوا لنا بيرتورباسيون. قطع الشك باليقين، خلي الغاشي تاعك يروحوا يا خويا روحوا تروحوا يا خويا كي تلحق ثما قال يا خويا هضر معايا اداريا. تسويه اللهم بارك، ماشي تسويه قول لي ماشي تسويه. ما تبقى تقول لي لا فلان قال لي لا سمعت لا راهم يقولوا ثما لا فلان قال لي لا هم يحزن. نخدم معاك اداريا. الوغ ابارتير ديمونش ان شاء الله خويا حنا ما قلنا لكش روح ادفع ملف، راح تسمع بوذنك، روح تستفسر. باسكو حتى الناس هذو اللي يدفعوا سقسي على واش دفعت يقول لك ما على باليش. بصح تولي في الاصل اذا كان نتعامل معك اداريا بالنسبه لي ميساج اللي جاو راح تلقى واش معك. راك دفعت من اجل الترقيه والتوظيف والترقيه في الرتبه وتثمين الخبره المهنيه والتقاعد. تروح دير اكسكلو روحك من الخبره الطبيه وتحرم روحك من المعاش العسكري وتتحول اليا الى منحه تكميليه. هكذا سي كمال؟ وي طلع بيا. المهم ان شاء الله تكون المعلومه لحقت. كش ما اسئله واحده اخرى؟
هنا شي وانا قاعد شكون هنا كورة الخلل. أين الخلل؟ يروح الكمبيوتر نشفى. معليش، قال لك الإمام الغزالي أنا لا رحمه الله، قال لك أنا لا ألوم عدوي بل ألوم نفسي. أنا ما نلومش الناس اللي راهي تصنع في الخلل، أنا نلوم الفئة. إلا كان أنت من 2017 وأنت راك تطالب بحقك، ولا 2016 وأنت راك تطالب بحقك، خطوة مورا خطوة. آخر خطوة هو تعديل قانون المعاشات العسكرية، فتحوا المجال لفئات غير مدرجة. بعد التعديل دخلوهم آخر فئة هي فئة المشطوبين. قال حنا منا اللي كان طالبنا ببيان واضح وصريح، بيان واضح وصريح. اخرج لي بيان، علق لي الميساج نتاعي كيما تعلقوا كامل لي ميساج. جيب لي ميساج خاطئ كامل، واللي راهو ميساج ضد الفئة، واللي ما يخدمش الفئة، يخدم العاملين. هذا الميساج اللي خرج يخدم العاملين او كلاسي، بيان كلاسي، مدراء عامون، اللي عنده ان سالير 200,000 دينار 150,000 دينار. باسكو هذا كي يدخلوا لي 200 هذوك، تلقى عنده علاوه بالك 40,000 دينار. يقول لك انا نتنازل على المعاش العسكري ولو طو دون فاليديتي تقطع 14 هذه، اون كونتر بارتي راني ندير 30,000 40,000 دينار. يقول لك انا كنت شو ديريكتور بلي 2 قادر نطلع ديريكتور. يقول لك في لا بيريود هذه كامل اللي بقات وحتى في لابي تاعي طلع ب 50,000 دينار. بصح واحد عامل يخدم في البلديه اجون سيكوريتي اش يخدموا هذا القانون؟ ما يهمش. الا كان القانون تحدد، نحاول ماده 110 رجعوها الى منحه تكميليه. معليش العامل بقوه القانون راح تقسم الخبره، معليش ما كاش مشكل. بصح الغاشي الاخر هذا اللي راهو يجري على واش راهو يجري هذا الناس؟ كش ما علقوا لك ميساج، قالوا لك يا الاداره ما تمشيش بقالوا لي انت الوثيقه هذه اللي راح تدفعتها، عطاو لك عدم تقاضي معاش عسكري. غدوه كيقسيك من الخبره، حطك مع العاملين، تقول انا مانيش خدام. واش يقول لك؟ يقول لك انت علاش راك جايب الدوسي تاعك وعلاش ندخلوك احنا في الفيشي؟ حنا قلنا للخدامين ولا لا؟ الله نخدم معك اداريا. الا كانت الخدامين قال الخدامين، الا كانت معاش، الا كانت تسويه دير لي ميساج تاع التسويه. قلنا انا لا الوم عدوي، انا الوم نفسي. هذا الناس اللي قلنا لهم نستناو حتى ل 15 الميساج، لمجرد انه سمع للشك جاي يتجارى. هذو يسموا روحي، هذو يسموا انتهازيين، سي دي زيغويست، حب النفس. انا نجري، انا واش تجري؟ لو كان نسقسيك في 2016 ما كانش اصلا على بالك عندك حق، ما سمعتش كاع بلي عندك حق. مي باش نخليو لو بون باي بو لو موفي، ما نخليوش لو بون باي بو لو موفي. لو موفي يتسمى موفي ولو بون يتسمى بون. الوغ الا كان هنا راهو تحايل على اساس تحكم الملفات من تحت لتحت، حنا ما نحرموش الغاشي، روحوا ما تقصاش كيما راهم يقولوا. بصح انا على بالي بلي ماهيش بصيغه رسميه. الصيغه الرسميه حتى الوزاره قال لك حنا عندنا القنوات الرسميه. وشنو هي القنوات الرسميه؟ هاو بيان رسمي، هاو تعليمه رسميه. مش قال لي قلت لك اداره ما تمشيش قال لي قلت لك. الوغ نروح لتما، كاينين كوميسيون تدخل للداخل، قال اعطيني حنايا واش كاين بصفتك شكون انت اولا، شكون؟ وهذاك اللي يقول لك هذه تسويه قول له ماذا بيا قدم روحك، من انت؟ شكون انت؟ ولمن راك تخدم؟ فوزيت او سيرفيس دو كي؟ لمن راك تخدم؟ كي تقول له هكذا علم على روحك والله ما يعلم على روحك، باسكو هادو ناويين ما كيف باسكو. وي السؤال سيد الرسمي بون، أين هو مصير الأيتام والأرامل في هذا الظرف هذا؟ كنت تكمل هكذا المصير تاع الأيتام والأرامل وين راه؟ درك باش نهضروا على الارامل والايتام، هذه قضيه. كنت تكمل في هذه الصيغه هذه، كنت كيف في هذه الصيغه تاع كل واحد. هذا الناس يا خويا محمد، هذا الناس ما راهمش يخموا الارامل وما واش يخمم. هذو سيدي زيغويست. راني بديت قلت لهم تاع نفسي خليني نروح نسلك وندي ونروح. الله لا سلك ارمله سلكت ارمله، الله لا دا الله لا دا يتيم، الله لا دا حتى واحد. حنا ما يهمنا لا التنظيم ولا الناس اللي راهي تدافع ولا هم يحزنون، يهمني نفسي. خليني نروح نجري ندفع وتربح. الناس هذول يقولوا هكذا. علاش قلت انا دي زيغويست ديال الديبار؟ حنا قلنا هذا راهو ملف فئه،
فيه الناس العاملين خدامين عند دي زونتربريز، كاين ناس دي شومر، كاين ناس اللي عندهم عطب، كاين ارامل، كاين راهو ملف. بصح هذا الناس اللي راهي تجاره هادو سي دي زيغويست، ما على بالو لا بك لا بالارمله، المهم نفسي. انا نعطيك الا كان اليوم انت هذا العامل هذا الخدام هذا اللي راهو يتحصل اليوم او نيفو دي سي ام اس، الا كان هذا الناس اللي راهي تتجاره تطبع ملفاتها مع العاملين، العامل هذا عنده اولويه. انا نطرح عليكم سؤال اليوم، هذا لا كاتيجوري اللي في عمرها 50 سنه، واحد خدام عنده لاشيرونس يدي اولويه على واحد بطال؟ هاي السؤال راهو عادي. اسكي يدي لا بريوريتي بارابور البطال اللي راهم يدفعوا دوك عاملين؟ الا كان هذا زعما قال له نروح ندفع مع العاملين وراهو مارق، العامل هذا يدي لا بريوريتي على واحد بطال؟ يعني المؤسسات ها اسك راح تساير ملف الناس العاملين هذو وتعطي له اولويه اكثر من الانسان اللي ماهوش خدام. واحد عنده لا كارتشيف او عنده لا بي تاعو كل شهر، عنده الاولويه على واحد بطال بالك دورو ما عندوش في الجيب. نفسية العقل. الور كي نهضروا على ملف ككل، وهذا الناس اللي راه تروح بالطريقه هذه هذو قلنا ناس انتهازيين. واش حبيت تقول لي خويا هشام؟ او قالها خويا موح، ما جيت نقول لك مادام حنا هاد الناس هذولا يتجاروا هكذا باش يدفعوا نورمالمون. حنا 2016 انا مع في التنظيم ولا في الاخر قلنا اليوم رانا في لافاز فينال، قلنا ما نخدموهاش نورمالمون حتى نشوفوا كاع واش كاين في هذا الاخر. مادام راهي ما علقوناش هذا الميساج هذا، حنا ما نستعرفوش بهذا الوثيقه ولا هذا الدفع هذو لم يدفعوا. وجوستومون الا حنا نريحوا في متماسكين بعضنا، نكونوا في تراجل واحد باش اموا يا نربحوا كاع، يا عندنا الايتام وعندنا الارامل وعندنا قضيه كومبلي دوسيي كومبلي. ويا خوتي ان شاء الله انا نقول لك على نفسي ان شاء الله نموت مع بين الرجال كما داروا الرجال، ندير معاهم. ونهار الحد ان شاء الله نروحوا نسقسيو على هذا ان شاء الله. ولا علقونا ندفعوا ان شاء الله ندفعوا. وبارك الله فيك. اش ما سؤال صحيح؟ قول لك السؤال. موح رزاق السؤال سي بون يا خويا، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.